بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. سلام جميع الجزائريين والجزائريات اللي عايشين في الجزائر وفي الخارج، الزول في الاول، الزول الجزائريين الستاريين اللي عايشين في مورتا دو الغربة. بونجور سالي تو لي الجزائريين كي فيفون لالجيري الترونجي، لا شرقية لا غربية، ثقافة جزائرية. يا خوتي، على بالكم في بلادنا هو ان كيما يقولوا بعض الناس، يقول لك راكم تشوفوا في اليوتيوب على المرحوم والصحفي القلم الحر، وهو الاخ محمد تماد الله يرحمه ويوسع عليه. يعني بعض الابواق اللي يضربوا شيطان النظام. يعني شيطان النظام واللي عنده حسيفه معاه يكشفوا الى اخره. لكن كاين احرار سمعتهم اليوم، يعني هضروا حقائق. مارغري ما نتفاهمش مع الانسان هذاك، يلحقوا الموت. اي اون سبوز لا كيسيون، وين رايحه الجزائر؟ وين رايحه؟ اسكو حقيقه فيها حريه التعبير؟ اسكو حقيقه غدوه واحد ما يولي يروح للجزائر كان المغتربين، واحد ما يولي، لان الجزائر دوكا ولات ملكيه. نهضر على حقيقه، يعني بارابور واش راهو صاري دوك. يعني كي يلحق زوج دو مينيس سلال سي ويحيى، يعني يحكموا انسان محمد تامالت اللي دار عليهم على فريده سلال، وش بريسيز لو نون تاع المراه تاع سلال، يعني يديرها في اليوتيوب الى اخره. هذه من الديمقراطيه حقيقه. لان اي بلد ديمقراطي في فرنسا، في الالمان، بارتو كاينين هادي يكشف. لان هاد الناس جاو لامتلاك الشعب واملاك الشعب الجزائري. علاش هيدا اليوم بارابور لي ديكلاراسيون تاع سي ويحيى؟ يعني كيما يعيطوا له القبيل، يعني يقولوا له القبايل السيرفيس، كيما هذا السيد هذا قبايلي السيرفيس تاع السيرفيس. هذا الانسان هذا ما عنده لا دين لا مله لا جهه لا لغه لا والو. لغته هي السرقه، كيما شكيب خالي كيف الامام. يعني اليوم هدر قال المعارضة لازم تقوم لأن عندنا أزمة اقتصادية ولا ما على باليش. يعني كتبوا عليه في جريدة النهار، ويحيى على أحزاب المعارضة تقديم بدائل لحل الأزمة المالية. أنا نمدلو أزمة مالية، أنا نمدلو الحل. الشاطو اللي شريتو في جنيف، أولا من جاوك دراهم. ثانيا الشركة اللي عندك مع تاكوت هذاك تاع الترونسبورت دي ستوديون. ثالثا وليدك اللي عنده شركه تاع مع مازدا، شركه تاع الاستيراد تاع الطوموبيلات الى اخره مع مازدا. من جاو هذا السيد هذا كيفاش؟ هذه الازمه، نتوما اللي درتوا الازمه هذه. لو كان صح هاد الناس حقيقه جاو يعرفوا حريه التعبير، هم يطولير با، ما يحبوش واحد يهدر الحقيقه، يخافوه. وثانيا باش نمدكم لي ليان، 3 جور موت محمد تامات الله يرحمه. ابري رشيد نكاس راح لجنيف، دار له اخرى لا فيديو هذيك راكم تشوفوها على الشاطو تاع اللي شراه سي ويحيى. ان جور ابري شكون اللي راح لا سويس؟ راح سي بوشارب، لان عنده الجنسيه الفرنسيه تعرفوا. قال لهم زعما تنفيستيو، هي ما كاش منها هذه الانفستيسمون. هي زوج حوايج، على محاكمة خالد النزار، وثانيا على هادوما باسكو مخايفين حقيقة، انهم خايفين لان على بالهم باللي الناس هادو يتحاسبوا مهما يكون، ماشي غدوة غير غدوة الى اخره. يعني هادو الاحداث لازم نعرفوا السياسه، هذاك صافي دي لا بوليتيك كيما قلت لكم ديرنييرمون هي الى اخره. ما خرجوش. والمواردي هو اللي دار، اول اللي دار الاخر المواردي عالم اسلامي، هو اللي دار لا سيونس بوليتيك، ومن بعد تبعوه لي زالمون روجي دو الى اخره. يعني شوفوا كيف راحوا الاحداث. موت محمد تامات الله يرحمه، ومن بعد رشيد نكاز دار له الاخر الشاطو صورو،
التروازيام بوشرب راح لا سويس على جوج حوايج كما قلت لكم، لان سويسرا لو سياج دو لونو دروا دو لوما في سويسرا، خايفين حقيقه خايفين. وثالثا زعما قال لك لي ينفيستيو، ما كان الانفستيسمون لا والو في البلاد. الانفستيسمون هو الشعب الجزائري، لكن الشعب لا حياة لمن تنادي، لا حياة لمن تنادي. سي بور سا ما يديروا واش يحبوا، سي بور سا هادي الخوف. وثالثا نهضر على بعض الناس يقول لك على ما تبينش روحك ولا ها سيدي، سيد بين روحه. بعض الناس لأبواق النظام هادوما اللي عايشين في فرنسا وزيد نعاودها وباينين باينين بلا ما نهضروا، عايشين بارتو هما. يعني الناس هادوما قال لك على ما تبينش. انا قلت لهم عندي 5 سنين دوك ما نبينش روحي، لان ما نضمنش وما نامنش النظام الجزائري مهما يكون، ما نامنوش. ولا المعارضه لا والو، ما كاش معارضه. وين راهي المعارضه في الجزائر؟ وين راهي؟ لا جيل سفيان هدايا، لا الجيل قال لك الجيل الجديد. واش من الجيل الجديد هدايا؟ واش من الجيل الجديد؟ واش يتسمى الجيل الجديد؟ عندنا الجيل القديم، كاين الجيل القديم كاين الجيل الجديد، ما كان والو. قلنا الجزائر باش تسقم هما الافكار، ليس النخبه كما يقولوا بعض الناس النخبه ولا لا هما المفكرين الجزائريين. باش المفكرين يخرجوا الجزائر من الازمه لازم يتفقوا يجتمعوا باش يخرجوا الجزائر، باش يمدوا الافكار مالغري لي ديفيرجونس، مالغري دي ديفيرجونس بوليتيك، مالغري لي ديفيرجونس ايديولوجيك. لازم الجزائر، لان الجزائر ليس سلال ولا ويحيى ولا بوتفليقه. الجزائر هو الشعب الجزائري. وقلت لكم لو كان تصرى حاجه في البلاد هما الاولين اللي يهربوا، والله بثلاث هما الاولين اللي يهربوا للخارج، هما الاولين. سي بورسا ومثل لكم دلائل، سي بورسا هم يشريوها في الخارج. علاش؟ باش يهربوا، ليس لي فاكونس كما يقولوا بعض الناس. هذه هي يعني باش تشوفوا الاحداث. ما ناش نهضروا في الفراغ. هو ان قلنا لازم نتبعوا المفكرين تاعنا، امثال مالك بن نبي، امثال محمد زرود، امثال محمد حموده بن ساعي. يعني ما شتني يهضر بلوس دو سا كيما يقولوا. يعني الناس واحد يدير لك راديو زعما يقول لك لا ريكونسيلياسيون ولا واش ما ريكونسيلياسيون خويا. قلت اولا نتبع فكره مالك بن نبي حقيقه، هل لدينا نفس القيم الاخلاقيه؟ ومن بعد نهضروا على حوايج واحد اخرين. هل لدينا نفس القيم الاخلاقيه؟ ما عندناش. ثانيا الجهويه استغلت بارتو في الجزائر. راكم تشوفوا واحد كي يهضر يقول الجزائريين لا شرقيه لا غربيه، لا لفرنسا لا للسعوديه، لا ثقافه الجزائريه. الناس يقول لك لا واحد يقول لك ايديولوجيا كتا البعثيين، واحد يقول لك لا السعوديه. هو ما كان والو يا خاوتي. كيما قلتوا لنا المستشرقين لازم الموديل ندو ان موديل كيما بار اكزومبل مدان موديل لا ماليزي. لا ماليزي علاه طلعت لا ماليزي؟ باسكو سيت اون راس كانت سور دوميناسيون شينواز. ولي شينوا على بالكم عندهم كونفوسيوس تاع لو بلو غران فيلوزوف تاعهم. وثانيا محاتير الى اون تيوري سور ليكونومي تاع مالك بن نبي الاقتصاد الاسلامي. وثالثا تبع لو سيستيم المون بوليتيك، لو سيستيم المون في ليدوكاسيون في كلش. سي بور سا لا ماليزي سي لو دوزيام بي او موند في ليدوكاسيون. ils ont suivi l'Allemagne, ils ont pris un modèle. على ما تبعوا السعوديه ولا تبعوا فرنسا، لا هما شوفوا الناس اللي يبرون دي موديل مي عنده ثقافته هي اللغه، هو اللباس، هو الاكل، هو التقاليد. لان الثقافه قلنا وزيد نعاودوها هما الاخلاق. وثانيا هما الخلق، الحس الجمالي، ومن بعد التقنيات، ومن بعد تولي
كما قلت ديرنيا باسكو نخلطها كاع، لان الثقافه هي اللي تولد الحضاره. ودوك كي نشوفوا ماليزيا هي حضاره، اي حضاره هاربين علينا بألف 2000 سنه، 2000 سنه ليس سنه، 2000 سنه. وهذه علاش؟ على الجهل تاعنا، الجهل غلبنا، الجهل ماكسيموم، الماكسيموم غلبنا. وهذه وزيد نعاودها كما قال بونابرت: on peut faire tout avec une baïonnette sauf s'asseoir dessus. sauf s'asseoir dessus. اي حكم، اي حكم في العالم، في العالم يتكل على الجيش تاعو ما كان والو. باش بريسيز ما كان والو. on peut tout faire avec la baïonnette sauf s'asseoir dessus. بونابرت اللي قالها. ونقول لكم السلام عليكم، على بروشا ان شاء الله.